السلام عليكم، وإضافات جديدة في بيس، ويلا نبدي بشرح اليوم، ومعاكم سهل من قناة سهل. أنا اسمي محمد، وشكرا على 5000 مشترك، و let's go. أول إضافة هي 800 مليون تنزيل، سيكون بها coins وفتحات مجانية على باكجات النجوم الأسبوع ممكن أو دوري أبطال، وسيكون ممكن لاعب. أما package نجوم الأسبوع سيكون هذني الباكجات المعاد، سيكون package معاد، عندك كافارا، فالفودين، يعني دوكو، تشواميني، كيميتش، لكن مو هذني الباكجات اللي 100%، 100% اللي هي لأن هي كلها معادة، فعادي. يعني عندك ساكا، عندك ديبول، هذني مجموعة من الباكجات ممكن ستنزل غدا. يعني هذا جبت لك مجموعات من الباكجات. أما package ال show time، package كامافينجا ودي جرافديول سينتهي، و package الدوري الياباني أيضا. وهنا عندك حملة هاي ستنتهي أو ستتجدد أسبوع، وهسه تقول بعد 800 مليون تنزيل، يمكن يأجلوها على هذاك الأسبوع لين بعدها تخفيضات ال coins موجودة اللي هي في هذه الحملة. أما نقاط التقدم، يعني حملة إعادة تعيين نقاط التقدم 0 GB ستنتهي غدا. أما باكجات ال epic، ممكن ستنزل package الهولندي أو باكجات مو مجمعة، يعني عندك مالديني، بويول، كاسياس. ونهاية الفيديو لا تنسى أخوك ب like ومتابعة، ومع السلامة، bye bye.